عليكم يا احلى متتبعين والناس الزوينين والعائلة الفنه، كنموت عليكم. كي دايرين؟ والله الا كنموت عليكم يا احلى متتبعين. راه غنبقى ديما هاد الكلمة الا غنبقى نقول لكم ديما كنموت عليكم، وديما راكم خلا هارون راكم في القلب. كي دايرين؟ كنتمناكم باش تكونوا بخير وعلى خير، وكنسلم على خوتي داخل الوطن وخارج الوطن، والتحيه كل واحد، وتحية لل dédicace لاي اخت عطاتني dédicace ليها، ولا اي اخ صيفط ليا dédicace ليه، و dédicace لزينب اختي مشرفي. رانا نسيت الاسم ديالك مزال ماني كتبت شي commentaire فكرتيني فيه. وكنعطي تحية لواحد الانسانة راه الله يرحم لكم الوالدين المتتبعين، الا ما دعيو معاها كيف ما دعيت معاها انا دعيو معاها، الله يرحم ليها ميمتها في هذا النهار يا ربي، والله يغفر ليها ويجعلها لها، قال لها يجعلها ان شاء الله كما قالت هي مثواها في الجنة يا ربي، والله يغفر لنا ويسمح لنا ويغفر للامة المسلمة كلها يا ربي. وعواشركم مبروكه، والله يدخل عليكم الصحة وبكل ما تمنيتو. واش غنقول لكم اخوتي، انا بديت معكم هذا الفيديو ما بغيتش نوجد معكم الفطور داكشي، قلت غادا نبدا حيت باقا بغيت نكمل معكم الشكل الاخر ديال الحلوة، وقلت علاش انا ما نضيعش الفيديو ديالي، يعني نشارك مع خوتي. واليوم راني عارضه على راجلي، اليوم راه راجلي، اليوم راجلي وراجلي عارضه عليه، عارضه عليه الفطور. ياك حقا الفطور معاك. ها انتم شوفوا المتتبعين كلوا في الشهور فطر معايا ما عرفت يومين ولا 3 ايام، انا نرجع الفيديوهات ونشوف الشهر كامل رشيد ما كيفطرش معايا. هذا اليوم رشيد شي هذا كضحك، شي. عارف راسك شنو داير. شي هذا ناض شي هذا ولكن ماشي خاطر. واعر واعر هذا واعر، تقول تهرب. الله يكبر لنا كوزين. تحية، قول السلام عليكم. السلام اسكت عليكم، هارون. كي دايرين؟ بخيرين هانين، الصحة بخير، كنتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير والصحة جيدة ان شاء الله. ماما عندي. وكنشكركم على les commentaires، على ال support ديالكم، على الدعم ديالكم، كنشكركم بزاف، وحنا ديما معكم ان شاء الله الرحمن الرحيم، وتكونوا صحة جيدة ان شاء الله، ورمضان كريم عليكم، وعيد بارك عواشركم. صبحوا لي العيد العواشر ديالي 27. حيت ليك ديما ديما تيسبق. وراه عواشرهم ديما انا مسبقة لكم العواشر حيت عزيز ديما هي عليا. السباقه بكلشي بصراحه. المدام هذه ديما هي السباقه، قرب العيد بالي كنقول له فوزي ترى باقي العيد، يقول لي من احسن اخويا اللهم نديرو داكشي على تيساع، ماشي تا نقربوا على الصراحة والله الا اول عيد دابا vraiment بصح. اول عيد في حياتي bye bye. تقديت فيه حوايج بكري لولادي باش هنا نحيد عليا واحد الشباكي. عرفتوا علاش الخوت؟ انا خدامه غدا عندي ان شاء الله لي 27، عندنا ضروري خصنا نمشيو نلبسوا البنيات صغيورين، وضروري خصنا نخدموا معاهم ليلة 27. راكم عارفين خاصني غدا نوجد الفطور ديالي بكري ونفطر بكري ونلبس انا وليداتي ونحتفل انا بوليداتي، وعاد عندي نمشي نحتفل بالوليدات انا الاخرين. هو هادشي اللي غنقول لكم علاش انا راه ديما كنبغي نوجد بكري باش نسالي بكري. غدا 27 بالليل ان شاء الله. 27 ان شاء الله بالليل. تحية عارف، السلام. السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ بخير ديالي صحة 27 بخير. بالليل. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير بصحة جيدة. شكرا بزاف خوت على الكومنتات ديالكم وعلى ال support ديالكم، شكرا من القلب كما بقيتو معايا. وانا خوت انا اليوم ما شاركنا معكم والو، غير جينا وقد قلنا لكم السلام عليكم. الفطور ديالنا الله يتقبل لينا بالرمضان، والله يدخل عليكم الديال 27 بصحة والسلامة وطول العمر ان شاء الله، والله يخليكم ليلة لينا. القدر خير من الف شهر، تنزل الملائكة والروح ايوا فيها. الخوت كما كتشوفوا هذا هو الفطور ديالنا المتواضع. ايوا اليوم يا احلى متتبعين قطعت هارون، سمح لي، راني كيقولوا لي ما تقاطعيش رشيد وما تقاطعيش هارون. حليمة اختي راه ماشي عادتي هي اللي كتقاطعي، راه انا كنقاطع. تحية لحليمه شانيل من هاد سميتها، كنشكرك اختي حليمة بزاف، والله يشافي لك ميمتك والله يشافي لك خوك جلال. ولكن راني باقا على الكلمة، ضروري غنجي عندك حليمة اختي، ضروري غنجي عندك. راني نسيت ما خديتش النمرة ديالك، وراني غنحاول باش نصوني لك من النمرة الاخرى الا جاوبتيني، ضروري غنجي عندك. قلت لكم يا احنا متتبعين اليوم الفطور ديالنا راه حنا درنا غير شوية تقليه، ودرت شوية زيد هنا صلاح، درت شوية لانشوبه، شو العصير ديال التفاح كنعصرو كي كيولي واخا درت فيه الحامض ولا بحال كيكحل. ايوا درنا واحد شوية شلاضه بالروز. اللي كنموت على انا. هادي عزيزه على راسي. عجبتني. صافي وكمل الفطور ديالنا عادي، كرواسه العصير ديالنا. عجبتني كليت بحال شفتي. اه. هاد فين كليتي؟ كليت عند هاد السعديه. السعدية. راه قلت لكم دارتها فاطمة. واعرة. فاطمة السهر اللي دارت. داروا بحال هاد اللعيبة تاعي واعرة. زوين. ايوا الخوت خليكم معنا الفطور ان شاء الله. ايوا هانتوما احنا متتبعين ان شاء الله نفطروا، وفطوركم بالصحة والراحة يا ربي بكل ما تمنيتو. ايوا ان شاء الله، لا ماشي مهم، انا يلاه بديت الفيديو. ايوا ان شاء الله احنا متتبعين راني غادا نصايب معكم شكل الحلوة ونشوفوا لا خرجنا ضربنا دوره غنشاركوا معكم، ما خرجناش إن شاء الله. راه غنكملوا معكم الحليوه ديالتنا. ان شاء الله. ايوا خليكم ما تمشيو فين احنا متتبعين. ايوا كيف ما شفتوا يا خوتي وحبابي، هانتوما بعد ما حيدنا الفطور وساليناه. ايوا فوزيه خرجت المتتبعين، ما نكذبوش عليكم، تكينا واحد شوية رشيد تقريبا رشيد شحال هادي ما خرجتش نعستي مع شي مول ساعة الدار. ياك؟ تقريباً. نعس رشيد شي ساعة بحال هكاك صافي، وما قديناش احنا متتبعين، خرجنا بغينا نشدو معاكم شوية برا، ولكن مع القصار يبوم عرفتي وباليه كما قلت لكم، كما الزحام. قلت لك قبيلة فوزيه، قلت لها ضروري خاصك علاش عرفتي المناسبة زعما ديال العيد. تبارك الله، عرفتي الصراحة. القصاريه بوم. الصراحه. عرفتي والله ما عرفتي مزاحمه مزاحمه. تصور انا راشد كيقول لي تهدز، كيقول لي لا لا على هذا القلب ودوز. والله الا غادي بالله. ولكن ايه غادا بحال هكا بحال هكا بحال هكا مع البشر. الدنيا عامرة بزاف. ايوا هانتوما احنا متتبعين ديالي والناس الزوينين، غادي اليوم نديرو الشكل الاخر ديال البطاطا. ايوا الشكل الاخر ديال البطاطا، زيدي ايه. هانتوما غنديرو ليمونه حامضه غنحكوها، حامض غنحكوه. ها هي شوية الملحة، ما تعودوش تقولوا راه ما درتش الملحة. ها هي شوية الملحة، ها هي رابعه ديال الزبدة. ها هي احنا متتبعين، الزبدة بغيتها تكون انا راه جبتها ونسيت ودرتها في الثلاجة. انا من الاحسن جيبوها وخليوها خارجه باش دغيا تذوب. هانتوما قاصحة الكوكب. قاصحة شوية، ولكن انا نعاونها بالقطعه بالموس ماشي مشكل. ياك ما نغسل يديا ونبدا oui. ها مال نبدا. انا نعطيك اخويا صاوب لي شي شكل ديال الحلوى اخر. نصاوب لك انا. ها. نصاوب لك غريبة. وين هذيك غريبة؟ راه هي اللي فيها البركة، هي اللي كانت مع جدودنا ومع كانت نوض الوالدة عندي تقول لها نعم مي دير البنه مش حلوة، دير البنه حلوة انا نديرها لكم. ملي تنوض مسكينه اش دير؟ دينا غريبة، تقول لك انا عارفه حلوة غريبة هي اللي صافي. كانت كانت ها غريبة، ديري غريبة واتاي وهاتي هي معيده. ياك ابو زيد، انا كنعقل على غريبة كانت. صافي هي اللي كانت غريبة اللي كانت اصلا. ايوا هانتوما احنا متتبعين، انا درت غير جوج كيسان سنيده ودرت رابعه ديال الزبدة، واللي بغاهم مضوبله غادي يدير زلافه ديال الزيت، زلافه ديال الزيت، زلافه ديال سنيده، ويدير جوج رابعات ديال الزبدة، جوج رابعات ديال الزبدة اللي يدير. ايوا هانتوما حنا غادي رشيد عطيني خويا ديك ال vanille عافاك، حلها ليا. لا تحرك، حرك ايدك، لا ما تخافش، حرك لي ايدك معايا. هي الاولى. هاد ال vanille، vanille البيضاء. نشوفوا راشد واش غادي يعرف، يعاوننا السي رشيد. صراحة كان ندير معاك شي تحدي يا رشيد، نخليك حتى تصايب حلو. هما الحلوة. نوريك كيفاش تجمعوا وتصايبوا. والله الا هانتي شي صراحة. شي الزبدة. انا شكل والتشكيل. ها هي قالت لك الصراحة راشد. تعطيني على المقادير ياك؟ ولا مقادير عادية، انا راه ساينه راه مقادير شي وحده باش شكل واحد تخرج فيه عرام ديال المقادير. ياك؟ هذا صوص عادي صافي. بسم الله. ها كنديروا بها النكهة، درنا نكهة الليمون، نديروا نكهة ال vanille حتى هوايا. والله الا هانتوما الزبدة قاصحيه المتتبعين، نوصيكم الزبدة ما تخليوهاش داخله في الثلاجة، يعني الزبدة ملي تبغيو تخدموا بها حاولوا باش تجبدوها. ولا ما كاينش. انا اللي لافوت لي فيا، انا درتها مع البارح ملي ما قدرتش كنا ندير ناخذ اخرى. وحده من الحانوت. وهذه وغادي جات تبقى تخسر. تخلفكم. لا انا ما قدرتش البارح، نسيت ما كانش عيا نديرها في الثلاجة، ما كان وصيت ايا ما ديرهاش في الثلاجة. ودابا شنو دوزيها زعما. هذا الدوب ويلي رشيد راه دوب. ما سخونيت اللي دوب. السخونيه تاع الليد البصلتين. البصله غاديري طاجين. لا باش تعرفوني راني متلفاني الكوزينة في رمضان، البصله مع سنيده حرشه. صراحة هي اللي فوزيه عشيتي مع المتتبعين الكوزينة. لا والله الا هلكتهم هلكتهم وانا هلكتهم. توحشت زعما البرية. هلكتهم. بغينا نغيروا لهم شوية. باينة نخرجوا، ولكن رشيد صراحة والله الظروف عرفتي ديال الخوت الخدمة. واحد الطبيعة تبارك الله. كيولي الدنيا. الله كنا والله جايين العظيم مع الحمد السعدية، لله اختي، عرفتوا ونشكروه. الدنيا عرفتي كبيرة. فرحان، عرفتي فرحان، عرفتي باش فرحانة الخوت. باش؟ الطبيعة، عرفتي واحد الطبيعة وضروري. تحت السعديه اللي واعرة عجبتني ندير الغالي. باش في طيارة بوزيد، ندير باش في طول. واش بقى دابا؟ انا بقى والو، واش بقى؟ اختاروا نديروا. وانا دابا واخا انا دابا بديت خدامه من هنايا، انا خدامه من غدا ما غنسالي دابا حتى نهار عرفت عليه. تبارك الله، عرفتي واحد يعني كي الطبيعة غندير تبارك الله نخرجوا العظيم، نفطروا تبارك فيه. الله الزرع طالع حتى تقريبا النهار هكا طالع حتى الزرع اللي شفنا البارح. لا تل شوية وين. طالع قلت لك تبارك الله. زوين طالع زوين صراحة، زعما الدنيا زوين. خلينا صراحة اش كنجي كيقول خلينا عاد واحد تعلقي الفيديو قول صاحبك اش كتقول، خلينا كاع نسمعوك. انت ملي كنتي شاده صويلح. شناهي؟ انا عربي ومفتخر بها. وتصنتوا المتتبعين، تحية الناس ديال صحاب العروبية والباديه. انا كنموت على العروبيه، انا ما كرهتش نمشي لها والله المتتبعين، امنيتي الوحيدة انا. وتحية لدار خالي في حد سوالم، كنعطيكم واحد التحية واحد dédicace، راكم عزاز وغالين. والله ما كرهت كنمشي عندهم تما كاين العروبية، والله ما كنسخنش. كنا كنمشيو نجلسوا 3 ايام، 4 ايام. كثار يا كنت بعد مرات كتجي تحطني تنبقى ندوز 15 يوم. عاوتاني كان الجو كان واحد الصراحة. يعني دوزت عندهم. انت راه كنتي جالسة، انت راه بركتي مع الشهر مع وصراحة حتى حاجة ما كتبقى بلاصتها بصراحه، كلشي كيتغير الصراحة والله. كنا كنمشيو عندهم تبارك الله والله العظيم، بحال مثلا كنمشيو نهار، يومين، نهار، 3 ايام في العيد الكبير، وسبحان الله العظيم. تعيط عليك هاد الدار، تخرجك هاد الدار، تدخل هاد الدار. كنلقاوهم دارحين تقريبا ثلاثه، ياك ثلاثه. لا، كيجيو يذبحوا عند خالي. ثلاثة البهايم ملي كانوا العائلة مجموعه، ملي كانوا العائلة وكانوا ثلاثة البهايم، سبحان هادشي الله علاش كنت العظيم. كتخبروا باش تخونوا لي ال charge، ما تحشموش. كمل رشيد. من الصفرة. كمل. ثلاثة البهايم والمجمر شاعل واللي داز كيقطع ويشوي. وتصور بهيمة كتبقى 3 ايام ما كيوقع فيها والو. نسيت واش الباديه. كانت ايام زوينه. واش البادية هي المدينه. وكانت فوزيه الخوت مثلا ملي كان نباتو عندهم مثلا، والصباح كتفيق فوزيه بكري كدير ليا براد ديال الحليب، ياك داك غلاي. الغلايه ديال الحليب. غلاي يديروا فيه القهوة ديك المطبوخه والحليب تاع البقر. واعرة كانت خالتي مسكينه تنوض تحلب والزبدة لينا. بلديه بحال هاد الشكل هذا. الزبدة والله العظيم بحال هكا والله بحال هكا العظيم. بلديه، والله الا بحال الزبدة هكا بلدية ديال محطوطة غير هكا في ديال الطبسيل. البقر. كنا ناخذوا الشكوه ونحيدو نشدو ديك الشكوه، كنا نديرو ديك الشرخه ونبرك حدا خالتي ودير ليا كانت مسكينه زوينة المقرار الصراحة. ديال المسخون وتكب ليا وانا ندي فيها وناخذ فيها. الصراحة تحياتي ليكم. كنت كنمشي من بعيد وكنريح مثلا من بعيد، كتبان لي فوزيه راه هي كتشقى، وكنتخيل حتى هي بنت البادية بصراحة زينه. كتعجبني العيطه ديال واي. ورقية. عرفتي واحد العيطه يا متتبعين، دوك الأجواء والله النقاوة انت الصراحة. واعره. دوك والله الأجواء ما ديال البادية شوفوا واعرة. دعيو معايا، انا مزوقه فيكم وحق الله العظيم. هي والله الحلم الا ديالها هي انها تمشي تسكن في شي بلاصة انا والله الا بعيدة مزوقه calme. فيكم من هاد l'appartement اللي انا كارياها، ما كرهتش نخرج ناخذ شي حطيطه رخيصة وفي شي عروبيه واللي جلسة، تكون في جلسة. جوجه وزوينه فيها هي، ان شاء الله ندير حطي تما، نبقى تما تنموت فيها تما. يا ربي، هادشي اللي كنتمنى. والله ما كنتمنى فيلا، ما كنتمنى عماره، ما كنتمنى حتى شي حاجه. نتمنى ناخذ غير واحد الحطيطه على قدي نبنيها، ندير فيها بيوت على قدي، صوالين على قدي، بحال هاد l'appartement بحال هكا، صافي، ومني الخلا. حتى حاجة ما بعيدة عند الله. يا سبحانه والله الا وتعالى. دعيو معايا المتتبعين اللي عزيز عليه فوزي يدعي معاه والله. دابا انا قلت لها ماما فاش ان شاء الله نمشيو شي عروبيه وطلعونا لينا القناة ديالنا ان شاء الله. واش شي عروبيه؟ قلت لي علاش نشري شي عروبيه؟ صافي، قلت لها منا غنشريو هذاك العروبية ضروري شري لي واحد. شنو نشري عروبيه؟ ما الخروصه. لا. حاشاكم المتبعين. شنو نشري عروبيه؟ شنو لا. نشري عروبيه؟ قلت لي غتشري لي عود، هذاك العود اللي قلت لك هذاك النهار. صافي تقول لي واخ. ايوا هانتوما يا احلى متتبعين، هانتوما خليكم معنا على بما دابت لينا الزبده، وهانتوما معايا. ايوا هانتوما يا احلى متتبعين، كيف ما شفتوا ها هي الزبده، ها هي راه درتها مع سنيده. غادي نديروها الكاس الاول دابا ديال الزيت، ها هو الكاس الثاني ديال الزيت. انا قلت لكم اللي بغى يدير فيها جبانيه يدير، اما انا درت غير بالكاس، عبرت غير بالكاس. ها هو الكاس الثاني. السي رشيد، ها يرحم لك الوالدين، غتعمر لي هذا كوك، ولكن عمري وخليه ماشي دابا. ها هما دابا درت جوج كيسان ديال السنيده وجوج كيسان ديال الزيت. شي عاشق واقيلا فوزيه. ها غيجيبها لك هارون، سير هارون جيبها لك. عاشق الواحد هو اللي يعاون، بارك بارك يعاون. اليوم غادي نقول منك باش شي نهار نصاوب لي انا الحلوى. ياك؟ بطبيعة الحال. فين غنمشي انا؟ نسافر؟ ها. نسافر ولا غدير ليا مفاجاة ما نكونش؟ نصاوب الحلوى قدام مع المتتبعين ما ساهل. ايه هانتوما يا المتتبعين. شكراً. انقل مني الحرفه، ها ياك؟ داكشي اللي كاين. هانتوما شفتوا، ها هي الزبدة دابت رشيد، ها هي دابت ورشيد، ها هي دابت. ما القيمه. ولكن راه محنات، كتمحن شوية في ديك سخونه. كتمحن شوية في الليد. نعمر الكاس ياك؟ اه بلاتي بعدا، عمرها عمرو خليه، ما نخدمش بيه دابا، بلاتي ندير باقي ما درتش سميتو. هبس ليا رشيد البيض. والله يا المتتبعين اليوم تنخليه يعاونني السي رشيد. يلا السي رشيد برك على قدك. البيض راه مغسول مقاده، هبسي لي. بغيتي نلبس البانطوفه ديالي. وهي راني باقا هازه الزربيه ما عرفتش علاش ما كنفرشهاش في رمضان، راني كنتكرفس على يدف الكاس اللي هاز، كنعطي الدراري اللي شاد العصير ولا شي حاجة كيدفقوا. ما كنبغيش نفرش المتتبعين الزربيه في رمضان، كنخليه غير الدص والطليمطات اللي دايره. والله الا دايرة نتاما ديال التكرفيس. عرفتي راشد قال لي البارح وتي بدلي، قلت ليه شوف تيقرب تتبقى ديك اليومين وغادي ان شاء الله نسوس البيت ونبدلو. يعني راه كندير الحاجة ديال التكرفيس باش يبقى التكرفيس الرمضان. واللي عندها الوليدات وعندها الروينه راه غادا تعرف بحقي وب هرس ليا البيض. طبعا هرس. هرس. بسم الله. سير ها نتوما تقولوا رشيد ما كيعرفش. ها هما ديروا ثلاثة البيضات رشيد. حيت انا عندي يمكن وقيلا البيض صغير، وقيلا ديرهم 4 البيضات صغيورين عندي. يلاه يجيو. بالنسبة اللي عنده بيض يدير بيضات، يدير 3، انا كندير فيها غير 3 ويكونوا كبار. انا حيت عندي البيض صغار. ها انتم المتتبعين، عندي البيض عندي صغيور. هذا البيض صغيور كتخديته ب 18 ريال، حسب لي بلاطو ب 18 ولا شوية رخيصة. وحده كتباع بدرهم، والحمد لله حنا بغينا كلشي شحال دابا؟ رخاص. 18 ريال بلاطو حسبوا لي ب ولكن الغليظ 18. واقيلا غيكون غير حسبوا لينا بدرهم البلاطو، ناخذوه بدرهم الحبة، بحال البلاطو ناخذوه ب 600، وهذا الرقيق ديال 18 خديناه ب 500. وصل 3 درهم ونص. زيد. 30 زيد درهم. الرابع، زيد. ها. زيد هذيك الرابعة. بصراحة هاد الحلوة انا ديال البطاطا كتعجبني، كتجي واعرة وكثيره وكتخرج، شتيها وكتخرج الصراحة، هانت. كتخرج الصراحه، كتخرج واحد الكمية اللي زوينة. عندهم شي ام بحال هذه بوس لها غويز. ياك غير على بوكريشه. هانتوما المتتبعين، عرفتي اش كيعجبني انا؟ هذا كيولي بان بحال شي كريم، لاحظتيها فيه؟ زوين. هذا كيولي بان بحال شي كريمة. هانتوما شوف. دابا غديريها شكل المتتبعين. شكيله تفوز. لا لا، الله يجعل شي بركة، والله بركة ليا، ما نقدرش نبقى انا اصلا غدا خدامه، ما كاينش اللي غادي يصايب. نشوفوا ايه الا بغات تزيد شي شكيه، زيدي غدا شي شكيه. لا. ايه. لا ايه، تصاوبي دوك الاخرين ديال الطاوه سميتهم دوك. ها انت الا بغيتي تزيدي شي شكيه ايه، ها هارون يخدم معاك. ماشي كيكة بحال اللي يشدك كيكة غير ايديك وصايب. فين كديري في هذيك la crème. شاركيه مع المتتبعين الا درتي شي شكل اخر ديال ثالث. ال pâtisserie، عرفتيها فوزي؟ ايه. شنو هي ديال ال pâtisserie؟ بحال اللي كتصاوبي ايه. كيكة. ديك اللي بحال ال pâtisserie كديري فيها بحال بحال اش؟ كديري فيها. فاهمه. فيها crème pâtissière. كديري فيها la crème، كديري فيها. يلا ديري اخويا، خويا داك الكاس تاع الكوك. حتى هي كتجي زوينة الصراحه، كتصاوب واعر. خوي زيد كاس اخر، عمر لي كاس اخر تاع الكوك. عرفتي هاد الكوك راش ملي كتاكلها هي كتجي منسمه بالكوك، كتجي زوينة. ايوا هانتوما احنا متتبعين، حنا غادي نديرو الكاس الثاني ديال الكوك. حطها. سير هارون شوف ريحانة مالها. غنديرو الكاس الثاني ديال الكوك وغادي نديرو معاه الخمارات جوج. عمرو جوج شوية. خمارات. عمري بحال نفس العبار اللي خديت. آه. دابا خوي يلا حل ليا واحد جوج خمارات. ايوا الدقيق راه على حساب الخليط، راه كل ال force ديالو، كاين ال force اللي زوين كيشرب، كاين ال force اللي ما الخماره كيشربش. هما هادو الخماره. دير يديها. جوجات، دير جوج. شو دغيا غادي وكيشرب شي الحتى بيه. هانتوما المتتبعين، دابا حنا غنديرو نحطو في الدقيق. خوي لي راه خميره هنا وسط. ها وحده. خوي لا خويا بجوج قلت. ياك. هانتوما لا تقولوا راجلي ما معاونيش. ها انا جيفتو اليوم الفطور. شد حيده هارون ديك المس. والله الا توحشت البركة معاك والله. ياك. ايوا راه كان رمضان كيدوز عندي انايا، كنفطر انا والدراري، والله الا كنت كنفطر يا المتتبعين بلاصة فين بارك راشد كنجبد الرقد. ما كيجيش الفطور بلا بيه. والله الا كنت كنفطر وكنعس صافي، عرفتي راه. عرفتي ولا فتح. كنعيا. خرج انا وياه، ندخلو انا وياه، نصابر انا وياه. ما نكذبش عليكم، انا قهوة كاع مثلا هي حدايا القهوة ما كنمشيش نجلس فيها، كناخذ قهوة ونجي نجلس في الدار، ما بقاش معاهم الصراحة. اصلا من نهارك صافي من نهارك رشيد صافي درتي جوجات. اصلا من نهارك رشيد وانت ما كتديرش، من نهارك وانت ما كتبغيش تمشي ودابا ولفت هذاك الطبع ديال الخرج، كما قلت لكم نخرج انا وياها، نعاود ندخل انا وياها، نمشي نسافر انا وياها. دابا ولفاتني نكون دائما حداها الصراحه. ايوا هانتوما المتتبعين، ملي غنجمعها هانتوما معايا. ياك ما نوض نغسل يديا ونبدا نبرد. ضروري غتلوي معايا. نبرد ضروري. قلبي فوزيه القصريه. ضروري، لا ماشي دابا فيها. واش؟ لا غادي خلينا نبدا ندلكها بحال. لا غادي تبدا تلوي معايا ونحطها. ياك. عاد سالي ونلويها ونحطها. ماشي. خليكم معنا نغسل المتتبعين. يديا. ايوا هانتوما المتتبعين، ها العجينة هاي شو تجمعات. اجي عندي اي هنا العجينة هاي المتتبعين ديالنا جمعتها، راني سبقت. هانتوما راني دارت في اللاطه ورشيد حماليه، وانت راه خاصك تشاركي. وفي خبارك انا راه نسيت رشيد، خبارك دابا ها انت راه خاصني ندير لها نفندها في سنيده، عاد نحط نيتك غلبت. هانتوما وين نكور المتتبعين. معاك شان. راه دير يدك، راه عرفتي ما تغسلتي. هانتوما المتتبعين، ضروري ما نفندو هاك في سنيده ونحط. ها شفتوا، حيت كاين اللي كيدير لها المزهر، ولكن انا درت ليها سميتو. درت القشور الليمون ودرت فانيا، يعني بلا ما ندير الزهر عاد جيت كابوزيه. ما تغلظهاش عاوتاني بزاف، راه ما عندي ما يتسالك. هانتوما لا تقولوا راجلي ما معلمش. مالك؟ تحطها تما تنقلبها واش هي هذيك ولا ديري نزيد. ال contrôle زعما. لا، على حسب، حيت مع الخميره باش ما تجيش منفوخه بزاف. هي اصلا كتقرص، مازال باقا غنقرص، راه ما ياك. تبقاش بحال هكا. تتكبر هي دابا. ايه، ومازال غطيب ثاني تنفخ. كيفاش خميره دابا فوزيه؟ فيه ويك درت فيها جوج. ايوا صافي، دابا طلع. درت فيها جوج، ولكن هاد العجينة ضروري ما نغطيها بالميكا. هارون، خلينا خويا خدامين، الله يرضي. هاد العجينة ضروري ما نغطيها بالميكا. ها انتم يا احلى متتبعين، زيد ايه عندي. ها انت، ها الطابع ديالنا، شفتو؟ شفتي ايه اش كاين مشدود؟ ياك كيه. صافي ها. ها انتم المتتبعين، ها واحدة اخرى، شفتوها؟ ها انتم، ها الاخرى. كاينه ها انتم. فوزيه. ها الاخرى، هاي اللي عندو هاد الطابع هذا ديال زوينة. البطاطا. فوزيه، فين تدير ثاني؟ إيه، انا كتعجبني الصراحه. انا شوف، انا والله حتى كنفضل هاد الحلوه. انا راه ما عنديش مع داك الصابلي، راك شفتوني كنخدم مازال كاع في العراس. والله الا عرفتي كاين داك الصابلي ما كعديش معاه. كانت شي غريبه، شي حلوة ديال الشكلاط، واخا تا خديتها كانت زعما بحال هكا. هادشي وهذا ما عنديش معاه المتتبعين، ما نكذبش عليكم، ما عنديش معاه. علاش دابا كديري لنا الميكا فوزيه؟ باش ما تديرش، ما تمشكش. ها انت، حيت لما شقت كتدير. اي بنتي، مشى على الفران ياك. ها انتم المتتبعين، هاد الطاوه الاولى ديالنا هي وجدات. تقربي مش بعضياتهم ياك؟ اه، حيت كتنفخ. كتخليهم يخمروا شوية ولا؟ لا لا، صافي، تدخل دابا الفران. directement الفران. اه. والله الا مزيان. والله الا رشيد كيعرف انتم. شوفي هذه حتى هي. غادي بالعبار. هذيك الاولى اللي ما صايبتيهاش شوية مزيانه، بحال اللي مقفلها، وما تكبرش راسك بزاف عاوتاني باش ما تجيش كبيره. حاول باش نقص شوية باش ما تجيش عاوتاني كبيره. كتدخل الفران ها عاوتاني. انتم، ها الطريقة اخرى ثاني، هادو هما اللي صايب رشيد. ها شفتوا؟ ها انتم، عاود عجينه بحال غتعجنها بيدك عاد باش تلوي. ياك. ها انت، شفتوا المتابعين؟ فهمت دابا. شي الشكل ديالها كي كيجي. راكم بطاطا راه معروفه، راه اي واحد كيدير بطاطا، راه ماشي غادي خصكم تفتخر عليكم ونقول لكم. البطاطا يعني جات من ديك البلاستيكه باش كتصوب. هادي كيقول لك زعما الزواقه ديال البطاطا، هادي هي اللي قطعوا بها بطاطا فريت، عرفتيها؟ هادي قطع ديال بطاطا فريت، كتقول لك حقا غنمشي نصايب حلوة بطاطا. شو هذيك كي جات فوزيه؟ ترك تزيين. الله يحفظك. الله يحفظك ليا ويخليك ليا يا ربي. بابا احسن. الله يبعد علينا كحل راس يا ربي يا ربي. شي بابا احسن. قلت لكم انا راه ما غاديش نبدا نتفنزز عليكم ولا راني متواضعة المتتبعين. انا ما كنديرش شي، قلت لكم شي حلوة اللي غالية عليا ماشي في الاستطاعة ديالتي، راه ما كنديرهاش. الله يجعل البركه. انا هادو هما الشكيلات ديولي في كل عيد، نقدر ندير هذه، نقدر ندير حلوة الهلال ثاني بسكر glacé. هذيك عقلتي عليها حتى هي كنا كنديروها قديمة ديال السكر glacé. دابا هذه احسن من ديك الحلوة اللي كيديروا ديال 60 درهم الكيلو. 60 درهم يا ربي، تسمح لي، عامرة سميتها. انا شوف حلوة السوق معروفة راشي، حلوة السوق كتاكل فيها وهي قاصحة. كثر فيها الزبدة. وانت ماشي على الزبدة. ايه، دابا كيجي بحال دابا بالاخص الا كندير داك الجلجلان وداك الشيء كيشدوه ما كينقيوش. انا نقول لكم شنو كاين، ونتحدى شي واحد يقول لك لا حق، والله ما كيتنقى، كيتباع هكاك بحال هكاك. ما غاديش يبقى يصاوب بحال داك الشيء بحال الدار كتبركي القصريه نقية، ايدك نقية، الطاوات اللي كتصايبي فيها منقايه، ماشي بحال شي حاجة كتصايبي فيها مصايب فيها هو 70 مرة وغتعاودي ثاني، عاودي صايب عليها ثاني اخر شكل اخر. صراحة ما جاتش. اللهم جوج الصراحة نصايب جوج كيلات وما ناخذش كيلو من الزنق. في العودة غناخذ انا كيلو غيطلع ليا بهذيك 1400. ها هي والله طالعه رخيص. كاين pâtisseries كيبيعوا حلوة زوينة، ولكن شوف تحياتي للمخبزات، كاينين شي مخبزات رشيد كتاكل الحلوة بعينك مغمضين. كلشي ولا كتاكل كلشي لا. اما بالنسبة للمخبزات كاينين شي مخبزات، ونزيدكم كاينين حتى شي عيالات كيصايبوا هكا في الدار وكيعطيو رجالتهم ولا هما وكيبركوا دابا. والله الا كاين السويقه حاطين السطوله. ماشي نقول لك ما كاينينش، غنقول صراحة حتى هما كيبيعوا زعما حلوة زوينة، حلوة ديال الدار، يعني كيقول لك التقليد راه عليا خويا. حلوة السباقيه اخرى ما كتعجبنيش، ولكن انا زاد هي حلوة ديال السوق، عقلتي عليها هذيك؟ هذيك عادي، هذيك ديال السوق حنا كاع عزيزه علينا هذيك ديال السوق. هذيك الا كان عندك مصران والمعده ودارك شي حاجة تخرج على بنادم. قال هذاك النهار قال لي دار المعدة، واحد النهار ما عرفت شنو كنا قلنا لهم، عرفت كليتي راشي، قلنا لهم اللي دار المعدة ودار المصراني ياكل هادشي، وانت الاول جيتي مشيتي كتموت. ليش كنموت؟ دارك فؤادك. لا لا والله حتى دارك فؤادك. والله الا بالعكس والله. قلت لي انا راشد كنتي غتخرج على المتتبع. الفول والحوت. هي كتعرف قال لي كل الفول والحوت تصحوا، تاش غيصحوا حاجة غتصيفط. ال clinique. ماشي certaines cliniques، راه كاين خصك ضروري تاكلي داكشي ديال السوق. ايوا هانتوما يا احلى متتبعين، ما نكثروش عليكم وما ساخينش بيكم، غادي نكملوها هكا وغندخلوها للفران عاوتاني وغادي نشاركوها معكم ملي غطيب. ايوا نتوما غادي نشوفوا كلشي على عينيكم يا احلى متتبعين. ايوا يا احلى متتبعين، انا غادي نديها معكم الفران. ايوا غادي نرميها معاكم. الله يا ربي. ايوا الفران ديالنا راه سخون، راه حنا رمينا رمية واحدة اخرى، راه هي الفوق وهذه هي الرمية تحت. ها هما شديتها معاهم معايا مزيان صافي. ايوا ها هما يا احلى متتبعين، حنا رميناهم دابا. ايوا دابا كنوجدوا في السحور ديالنا، هذا هو نشاط على الفطور عندنا. ياك هادشي اللي شاط قبيلة في الفطور. هذا نشاط والحريره كتسخن ونعمرو كويس عسل وداكشي اللي قسمنا ديال الفطور هو اللي غادي نتسحروا به احنا متتبعين. ايوا خليكم معنا حتى نقادو لكم الحلوة ونوريوها لكم. انتم يا احلى متتبعين، ها الحليوه ديالنا. ياك ما التليفون فيه مضبب ولا شي حاجه؟ لا مزيان. ايوا انتم الحليوه ديالنا يا احلى متتبعين. سيري ايه، حنا غنوريكم الشكل الاخرين ثاني اللي بقات لينا. راه بقات غير الطاوه اللي بقات، ما شاركتش معاكم كلشي من الاول، بقات غير ديك الطاوه اللي بقات في الفران. انا كناكل في الكوكا فوزي. ياك. نحيو الذكرى ديال الاعياد اللي كانت في الايامات ديال هذا الناس هذا كيديروا الحلوى، المتتبعين انا جاي. كيديروا العيد، كيجي العيد كيديروا الحلوى في الدار، كيعيشوا واحد الاجواء زوينة. البنات كيديروا الحلوى، سمان كيعمروا الله البريد غريب. ديال الاتاي. شوفوا مجد، شدي يعني معاهم، خصها تكون ما نديروش شدي معاهم مجد. اش كيدير مجد؟ داكشي ريان. مزروب، خصنا نعيشوا ديك الاجواء ديال العيد، ندير الحلوى في الدار وهادي ونعمروا واحد البريد ديال هانتوما الأتاي. احنا متتبعين، هادي هذا هو السطل اللي خرج ليا، مازال راه كلينا منه. راه البارح راه كل واحد كاين اللي خدا جوج، كاين اللي خدا. البركة، الله يجعل هانتوما بغيتكم، هانتوما بغيتكم غتشوفوا ميروندينا. واش كتعرفوا ميروندينا؟ هانتوما ها هي بصبعي، ها ميروندينا ميروندينا. واعرة واعرة. والله الا ميروندينا ميروندينا بالله. هانتوما كتفرتت المتتبعين، شفتوها كتفرتت. وهذه حتى هي جات. هانتوما هي بلاتي، خلي هذاك الشيء بلاتي يا رشيد، علمني ماجدة. ها بلاتي يا مجد، هاتهم يلا جبتها من الفران. الصراحة هاكا مجد. عطيني انا ما هاكا هار مجد، ها بغيت من هذيك. ها هي. واعرة. صراحة اش قلت لكم المتتبعين البارح؟ اش قلت لكم في الفيديو ديال اللي صايبت فيه الحلوة؟ اش قلت لكم البارح؟ قلت لكم هذه راه عندي المشاش في الدار، انا من راسي انا مشا ما كنخليهاش واعرة. ولا ماشي قط ثاني ثاني الناس. وين عايش؟ واعر. صراحة زعما الحلوة في المستوى احنا المتتبعين. بغيت الزبدة بالله. ايوا ها انتم شفتوها شحال خرجت ليا. ها هي الطاوله الاخرى مازال. الله الصحة. عطيني نشرب هذيك حتى هي. لا يا ولد. محركة محركة. سمحوا لي ملي واعرة. نعم. خرجت لي هذا وهذا الطاوه، بقى طاوه في الفران. ثلاثة. ها ما فيها غير جوج كيسان زيت وفيها غير البيض، درت فيها اربعة ها. وزيدي شي شكل اخر عاوتاني ديال ما عرفتش الا قديتو ساليت غنزيد شكل اخر. طيبوا لي ماما. الكاوكاو ديك ما ساليت غنديرو. ديك كدير لك زوين، ديك كدير لك glace. ندير غنخلي ايه وقيل ديرها. هذيك واعرة هي زوين، ديري ما كديرش تشكيلات يجيو زوينين، فهمتي؟ نخلي ايه اللي ديرها. خوت عافاكم، طلبوا لي ماما قول لها دير لي. يلا سير بعد. طلبوا لي دابا ماما. طلبوا لي ماما قول لها دير لي ديك الحلوة ديال ها شنو تاني؟ واحد الحلوة كتعجب. هز هز. هذه بغاتني. حط. ايوا هانتوما احنا متتبعين، ها الشكيلات ديالنا ديال الحلوة اللي درنا. ايوا هذا ما كان احنا متتبعين، وما نقويوش عليكم ونخليو الفيديو باش يلا كيعجبكم. ها حليوتنا يا احلى متتبعين، وكنتمنى باش تعجبكم هاد الحلوة وتكون في المستوى. وقبلوا على فوزيه خاصكم، ورا العيد على الابواب، وعواشركم مبروكه. والكلمة السي رشيد. ايوا شنو نقول لكم الخوت، نتوما تشوفوا كلشي داكشي اللي كاين كنقولوا شوفوا معنا. طاوه في الفران الفوق. نتوما العائلة ديالنا، ونصحونا الا بانت لكم شي حاجة ماشي هي هذيك، وكنتمنى لكم ان شاء الله رمضان. العيد. المهم باقي واحد 3 ايام، ياك ابو زيد؟ كيقولوا الاثنين ولا باقي اثنين ولا الحد. ياك غناكلوا لي رجلي ولا راسو ما تعاوتاني. والله ما عرفت رشيد. رجلي غناكل ياك. رجلي. يا رحتم. ايوا كنقولوا لكم كنتمنى باش يعجبكم هذا الفيديو ديال ذاك المدام ديال الحلوة. غادي غير بغينا ندوزو معكم انا الفيديو كنشارك صافي. معكم كلشي أي الخايب حاجة الزين وصافي. كنشاركو حلو معكم. المر. كنتمنى باش يعجبكم. وكنشكركم بزاف على les commentaires وعلى ال support ديالكم وعلى الدعم ديالكم، ما غاديش نقدروا نساوكم، ودائما في صلاح. دائما ان شاء الله الرحمن الرحيم. صلاح. والسلام عليكم. يلا هارون. ايوا خوت، حنا كيكون درنا معك like، commentaire، subscribe، بحال ما commentaire زوين. فيديو جاي ان شاء الله، و bye bye عليكم. bye bye.